بنسجل هلا؟ بنسجل. الساعة 2 و10 و10. Okay؟ Okay. 2:10. بتفهمها وين؟ وين بتروح باللي باللي شربته من شوي؟ شوي شوي من شوي شوي شوي. ما كانوا لا نتفي ولا نتفي ولا شوي ولا شوي ولا شوي. اختي وين بتروح باللي شربته؟ شو قصتك ما انا جبته؟ ما فينا نتعامل هيك، بحاول ابعد وانتو قربتو. دولاب عم يبرم، تسألني ليه عم بحكي هيك؟ تريكس بيقول لي احكي لي براسك، لك ما عليك، ما عم نتحدى السلطة باللي عملناه، بس قعدة ممنوع فيها شي بعد ما فهمناه. مش الممنوع مرغوب، بيصدر عنه مطلوب. شو قصتك؟ لك انا مطلوب؟ لا لا هو مطلوب. وين بروح بعيونه والببو، مع شي دايما محاول ضبه. اذا حزت المحظوظية ما بعرف اذا بكبه. عم بحكي مبطل وموسع الشمسية، إذا فهمت علي تكون عفشت، بعدك معنا ولا انكمشت؟ حياتك جزرة شوفها من غير نظرة، بس ما تاخدها كسرة وتلفها بعدين. حركات قروان وسكان وعيشة لبنان عم تتمثل فينا. الحياة كرة عذاب بسرعة والعالم مش كافينا. وين بتروح باللي شربته من شوي؟ شو بك ما كفينا من من شوي بعيد. يعني 3:10 ما كان أخذت معنا ساعة؟ لا نتفي New record man. ولا شوي ولا شوي. نفس السؤال عن الممنوعات وين ما كنت، دايما مجموعات من حولي كليوات بحياتي زنت عالبلد انواع جديدة هاليون مفوت. دايما نفس السرد مع الشباب قاعد مبوط، صاروخ عم بيقطع على الكل ما بقفي. ليك شوف ملا لفه king size رخية عم دخنه على الحفه. في من اللي بوعي ومن اللي بطفي. شوف شوف بالاخر حياتك كيف بتصفي. انا بحدد بالحياة فيك تعيش منيح مثل الكلاب، بس لا فيك تعيش تشبيح. سرد شوية مصاري على جنب فوق التزييح، انكمش اكل كعب بارودة وانعطب الكيار زيح. من دربي معبى وراسي وين بدي اروح وانا هيك مربى. هيك ما بدي ضلني هيك مخبى، ابن الدولة للدولة وابن الشارع للشارع وابن المنيك للمنيك وابن نيك الكبير فيكن. وين بتروح باللي شربته من شوي؟ من شوي ما كانوا لا نتفي ولا نتفي ولا شوي ولا شوي. تحية لخيي هشام السمعان اللحود الامبيرا ابو الرور روي بي ورونز جديدة ايدي مخول وصافي ومن برا كريستينا مولا سبعالي وايدي يزبك جوزيف ابو تكا بودي وتيري خليفة ركان ميدو ايوب وعلي سبايكي الدين صيدون صيادي جوانا شعيا حجر حرب راس السميعة كلها. ايه يابا بعتقد لا لا ما بعتقد، ما بعرف، عم فكر نام يعني. 3:10 دورك جلقتها شو العمى تمام، عرفت كيف؟ بكره ما عندي شغل بس بعتقد عندي شي كمل فيها يعني. انت ما عندك شي؟ العمى شو صايع؟ بدوم راس الجميع. خيي بدي فوت نام.